المقلب يطلع كذا نار، رح يوقع السقف على النار. لك عبود، جيتك يا سادي، جيتك. الو، بعد قلبي شلونك؟ انا بالشركة. اي بعد قلبي انتي. لا اصلا مرتاح، بس هسه انا السكرتيرة مالتي تجيب لي شاي. جيب شاي ولي؟ مع السكرتيرة مالتي تجي ادب الصياح. اي ها؟ اي صار انت يمي ما حد، مو انا غالق المكتب لوحدي وقاعد هو تدري بيها عمال وهذا، بابا ما يخليني. لك عبود، ابوي جاي يصيح لي يمكن. اجيتك ابوي. يلا. ولك عبود، اجيتك انت عندي. ولك عبود، ها شودي. ولك والله شلعت قلبي، شلعت قلبي. جبت لك استاذ شاي. المن عود ليش ما ترشيني؟ لا ما اريد الطابق. ساعة تاكل، ساعة تشرب، ساعة تكنك، ساعة تخلص، تخابر، ساعة بس ايش حاط على راسك؟ كل هاي؟ هذا راوتر ابو ثنين. شو تسوي بيه؟ هذا عن اشعة الشمس يحميك. بابا انتبه لشغلك، انتبه لشغلك، تشيل ما طلع لابوك ما تشبه ابوك. استاذ ابوي كسرون على طويل. يعني ما شبه؟ لا ما شبه. واحسبوه وياك المشكلة. ها يقول لك يا بيت طب لك المقاول بايق. ايش بايق استاذ؟ ولك بايق طابوقه. كنك وقف. بايق طابوقه؟ اي قاعد طابوقه استاذ هسه. يعني مقاول هذا كمشنا بيتنا، كمش بيتنا بايق نص الحوش. والله استاذ. توقعت استاذي بايق بيت، بايق نص البيت ولا نص التشاري. يعني توقعت استاذ بالين ثلاث طابوقات وحاجه واحد تنكه. تنكه هاي مدينة قديمة. الراعي هاي الراعي حاطه تنكه وبان فوقها طابوقات. يعني بيتنا صار تنك طابوق. بيتكم ينك. انا استاذ تعبت اروح لهلي. لا مو تعبت، احنا يا بيت الطبلة يصير الظهر وما مشتغل وفشي ويا العالم من وراك. ليش استاذ جاي اخبط لك كيس باليوم؟ اقول لك راح اقول لابوك، تعرف ابوك شو يسوي انت؟ استاذ ابو سيدك. لا تبوس. ابو روح استاذ ابوي هالطوله بس يقتلني دق. لو اقول له لو ابطلك، لو اقتل روحي هنا وخاصوني من المقاولين، نمشي جيب ربك. اقتل روحك استاذ.